أهلا فيكم بفيديو جديد على القناة. وأخيرا أعلنت سوني عن شكل جهاز البلاي ستيشن 5 بعد عدة تأجيلات، وبهالفيديو رح أحكي لكم عن مواصفات الجهاز بعد ما صار كل شي واضح ورسمي. أولا الجهاز كمواصفات داخلية فهي على الشكل التالي: المعالج من AMD 8 نواة من نوع Zen 2 وبسرعة أساسية 3.5 جيجا هرتز. التردد بيتغير حسب متطلبات اللعبة ودرجات الحرارة. معالج رسومي بقوة 10.28 تيرا فلوبس وسرعة 2.23 جيجا هرتز من معمارية RDNA من AMD. الذاكرة العشوائية 16 جيجا بايت من نوع GDDR6 و256 بت. الميموري باندويث 448 جيجا بايت بالثانية. سعة التخزين الداخلية 825 جيجا بايت من نوع SSD مخصصة من سوني. التخزين قابل للتوسعة عن طريق هارد SSD NVMe. بيدعم الهاردات الخارجية عن طريق USB. المحرك الأقراص الموجود 4K Ultra HD Blu-ray. الجهاز بيدعم ميزة تتبع الأشعة Real Time Ray Tracing من AMD بشكل رسمي، اللي هي نفس الميزة الموجودة بكروت شاشة ال RTX من Nvidia. وميزة ال HDR ودقة 8K في الفيديوهات رح تدعمها. والجهاز رح يقدم فريمات بتوصل ل 120 فريم، لكن ما رح تكون الألعاب كلها بتوصل لل 120 فريم. وأتوقع على دقة ال Full HD توصل معظم الألعاب على هالفريمات، أما على دقة ال 4K مستحيل، لأن كرت شاشة مثل 2080 Ti ما بيقدم هالفريمات على دقة ال 4K بلعبة مثل المترو، لكن راح توصل الفريمات على هالدقة ل 60 فريم، وكله على حسب اللعبة والجرافيكس اللي تحتوي. وتوقعي الشخصي بالنسبة لأداء الجهاز راح يكون بالكتير بقوة جهاز كمبيوتر بيحتوي على كرت شاشة 2080 أما سوبر أو عادي ومعالج من AMD 3700. وكتير سوني عظمت بأداء وسرعة ال SSD وإني راح يكون هو العامل الأساسي لتطور ألعاب الجيل الجديد، لكن بتصور راح يكون ال SSD له العامل الأساسي لإضافة تفاصيل كتيرة في اللعبة، فبالتالي راح يعطي حرية للمصمم وما راح يكون في فترات تحميل كبيرة مثل ما هلأ موجود على البي اس 4، لكن بكل الأحوال كله بيبان وقت التوفر والتجريب. والآن راح أحكيكم شوي عن التصميم. التصميم من غير مبالغة حلو وجذاب، وفينا نقول مستقبلي نوعا ما، عاملينه بالشكل الطولي وباللونين الأسود والأبيض. والجهاز رغم أنه سوني ما أعلنت عن أبعاد الجهاز، لكن بحسب وجهات النظر فالجهاز راح يكون ارتفاعا أعلى من اكس بوكس 1 سيريز، لكن أكيد أنحف. حتى أن سوني مثل ما ملاحظين على أطراف الجهاز في فتحات بكامل طول الجهاز للتهوية، دليل إنه الجهاز راح تكون حرارته عالية والتبريد لازم يكون قد الحمل. وراح يتوفر نسختين من الجهاز، واحدة بتدعم الأسطوانات والتانية ديجيتال، يعني راح تعتمد على تحميل ألعاب من البلاي ستيشن ستور. وعلى الأغلب عاملين نسختين لحتى تكون لإفادة مادية أكثر بسبب توفير مصاريف تكلفة الأسطوانات من تصنيع وشحن. وللي أساسا بيعتمد على البلاي ستيشن ستور راح تكفيه نسخة الديجيتال. بمقدمة الجهاز بنلاحظ مفتاح التشغيل ومفتاح السي دي، طبعا نسخة الديجيتال ما فيها مفتاح السي دي، ومنفذ يو اس بي 3 ومنفذ يو اس بي تايب سي. والتايب سي راح يكون خاص بالجويستيك. راح يكون بالإمكان إضافة هارد اس اس دي من نوع NVMe، وبظن ما يكون في مشكلة لأي نوع مستخدم. والقاعدة اللي حاملة الجهاز ما في معلومات عن وضع الجهاز بشكل أفقي حاليا، بس الوضع القائم، لكن راح يبان بالأيام القادمة. أما بالنسبة للجويستيك فهي ما بتختلف بشكل كبير عن دواي شوك 4، لكن تسريبات بتقول إنه في حساس فيها رح يعمل على قياس درجة توتر اللاعب، وخاصة في ألعاب الرعب، وعلى أساسه بيخفض مستوى الصعوبة، بس ما في شيء مؤكد. أما بالنسبة للإكسسوارات فالموجود ريموت كنترول الميديا جاي بشكل أساسي مع الجهاز، وسماعات رأس وكاميرا وقاعدة شحن ليد التحكم، بس هدول رح يكونوا منفصلين عن الجهاز ورح ينباعوا لوحده. هذا كان كل شيء بالنسبة للجهاز. أما اللي ظهر في المؤتمر فكان بعض الحصريات مثل سبايدر مان وهورايزن. بالنسبة للحصريات كانت جيدة، لكن تمنيت يكون في جزء جديد من انشارتد على الأقل، أفضل للجهاز، لكن بيبقى في حصريات وألعاب جيدة. وبالنسبة للألعاب اللي عرضتها سوني بنكون أخذنا فكرة عن ألعاب الجيل الجديد واللي راح تتميز فيه. طبعا بالنسبة للصور الموجودة في الألعاب كانت كتير حلوة والألوان كتير جذابة، لكن في النهاية بيبان كل شيء عند التوفر والاستعراض. وأهم نقطة اللي لسه ما بانت علينا بشكل رسمي هو السعر. السعر لسه في شكوك كتيرة حوله، لكن متوقع يكون سعر الجهازين اللي بيحتوي محرك أقراص أو ما بيحتوي راح يكونوا بنفس السعر، لأن اللي بدون محرك أقراص راح يحتوي على اعتقادي هارد 2 تيرا، واحد من 125 جيجا بايت الأساسي والتاني 1 تيرا من نوع ال SSD العادي، والسعر ما راح يتجاوز ال $600. وبالأخير تشتروا جهاز سوني أو إكس بوكس؟ والله هذا سؤال محير، لكن بيتحدد عند التوفر والحصريات على ما أعتقد، لأني كقوة بالنسبة للجهازين نفس الشيء وما في هالاختلاف اللي يذكر حاليا، لكن عند التوفر في عطلة نهاية السنة راح يبان كل شيء.
ومن هون لتوفر المعلومات الكاملة عن الجهاز بتمنى يكون الفيديو نال إعجابكم، ولا تنسوا دعم القناة لأني بيعني لي كتير. ومن هون لتوفر المعلومات الكاملة عن الجهاز بتمنى يكون الفيديو نال إعجابكم، وراجع لكم بفيديوهات كتير إن شاء الله. سلام.